السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشرحوا فيه ان شاء الله الدرس ديال لو مارشي. اي دونك اول حاجه لو مارشي شنو هو؟ لو مارشي est défini comme le lieu de rencontre de l'offre et de la demande d'un bien ou d'un service sur lesquels se fixent les conditions de l'échange, prix et la quantité. لو مارشي هو واحد البلاصه ولا واحد المكان، ممكن يكون حقيقي او غير حقيقي، المهم واحد المكان اللي كيتلاقى فيه هذاك اللي كيعرض السلعه ديالو لوفخور وهذاك اللي كيطلبها اللي هو لو دوموندور. دونك اشنو غيديروا؟ دونك غادي يتبادلوا السلعه، ولكن باش يتبادلوا السلعه لا كونتيتي او بيان لي مارشانديز خاصهم واحد لو بري، خاصهم ثمن. يعني باش نشري انا سلعه خاصني واحد الثمن. دونك هو واحد لو ليو اللي كيكون فيه لي زوفرور و لي دوموندور، وهاد لو ليو اللي كيتفيكسا فيه لو بري، وهاد لا رونكونتر اونتر لوفر و لا دوموند اللي كيتفيكسا فيه لو بري، وكتكون ايضا لا كونتيتي. هنا ممكن نهضروا على le marché au sens concret et le marché au sens abstrait. Le marché au sens concret يعني هو هذاك لو مارشي لي ريال، بحال السوق، بحال المهم هو ان اندروا، فهمتوني؟ دونك ان اندروا هذا لو مارشي او سونس كونكريت، يعني شي حاجه اللي هي حقيقيه ريال، بحال لا بورس باغ اكزومبل، السوق ابدومادير او هذا السوق الاسبوعي الى اخره. عندنا ايضا لو سونس ابستريت. السونس ابستريت بحال اللي قلنا دوك لو مارشي مثلا اللي كيكون ماشي ريال، ماشي حقيقي، بحال دوك اللي كيشريو مثلا السلعه في الانترنت، كيكون واحد لو رونكونتر اونتر لوفر اي لا دوموند، هذاك اللي كيعرض السلعه وهذاك اللي باغي يشريها، انا اللي بغيت نشريها، ولكن ما كنتلاقاوش غيالمون. Par exemple, le marché de l'informatique, de télécommunications, de transport, etc. دابا غادي نمشيو على لي كومبوزون دو مارشي. شنو هما لي كومبوزون دو مارشي؟ عندنا 3 كومبوزون دو مارشي. باش يتحقق لينا لو مارشي خص يكون 3 ديال لي كومبوزون، خص يكون لوفر، وخص يكون لا دوموند، وثالث حاجه هو خص يكون لو بري. L'offre d'un bien ou d'un service, l'offre d'un bien ou d'un service est la quantité que les vendeurs sont disposés à céder à un certain prix. L'offre diminue à mesure que le prix baisse. L'offre est la quantité que les vendeurs sont disposés à céder. يعني la quantité دوك اللي باغيين يبيعوا تتكون عندهم واحد لا كونتيتي اللي بغا يبيعوها بواحد لو بري. كيف ما كتلاحظوا في هذا مثلا في هذا المثال عندنا لوفر، هذه هي لا كونتيتي اللي بغات تباع او بارابور ا لو بري ديالها. ها هو لا يعني لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالها. عندنا لو بري ملي كيطلع، يعني 7 دراهم الى 35 درهم ملي كيطلع لو بري. لا كونتيتي اوفرت كتطلع حتى هي، مثلا عندنا 7 لا كونتيتي اوفرت هي 500، وملي كتكون عاوتاني 1000 كيلوغرام 500 كيلوغرام، وملي كتكون 1000 كيلوغرام كنبيعوا تيبغي يبيعها ب 12 درهم. يعني كلما زادت لا كونتيتي كيزاد لو بري، كلما زادت لا كونتيتي اوفرت كيتزاد لو بري ديالها. هنا 2000 وهنا 35 درهم، يعني ها هي، يعني كيعطينا واحد لا كورب اللي هو كرواسون، لا كورب اللي هو كرواسون، كورب دو لوفر. قال لك هنا la conclusion, la quantité offerte de poisson augmente au fur et à mesure que son prix augmente. La quantité offerte de poisson diminue au fur et à mesure que son prix diminue. يعني ملي كتزاد لا كونتيتي اوفرت لو بري ديالها كيتاوغمونطا، وملي كتنقص
لو بري ملي كتنقص لا كونتيتي اوفيرت لو بري ديالها كينقص. عندنا عاوتاني هنا لو دوزيام كومبوزون دو مارشي اللي هو لا دوموند. شنو هو لا دوموند؟ لا دوموند d'un bien ou d'un service et la quantité que les consommateurs ou les utilisateurs souhaitent acquérir à un certain prix. هي لا كونتيتي اللي هادوك اللي باغينها او بيان لي كونسوماتور، كنقولوا لي كونسوماتور المستهلكين اللي باغيين يشريوها، هو لا دوموند بارابور ا لو بري بيان سور. يعني كيف بحال هنا مثلا، بحال هو لا ديمونستراسيون غرافيك ديالها. عندنا مثلا من هي هادي بالنسبه للجوال، عندنا مثلا 7 دراهم ملي كتكون ملي كيكون لو بري ديالها نازل مثلا، كيكون لا دوموند كبير نورمال. يعني ملي كتكون السلعه لو بري ديالها ناقص كيتزاد عليها طلب بزاف. بحال ما عطيتش مثلا في السوق ملي كتكون مثلا 2 دراهم كيتزاد عليها الطلب، ملي كيطلع الثمن ديالها كينقص الطلب. ملي كتكون 10 دراهم ما حتى واحد ما كيشريها، يعني غير القله القليله. بحال هنا مثلا هو هذا هي هذه البصله مثلا ملي كتوصل ل 260 كيقل الطلب ديالها، دابا غادي نشوفوا بالنسبه لو بري، وغادي نشوفوا لا رونكونتر اونتر لوفر لي زوفر او لي دوموندور او لو بري. وهذا غادي يعطينا هاد لا كور، يعني هذاك لا رونكونتر اونتر لوفر و لا دوموند كيعطينا هاد لا كور، وكيعطينا واحد النقطه اللي هي بوين ديكيليبر، اللي هو كنسميه كيعطينا واحد لو بري ديكيليبر وواحد لا كونتيتي ديكيليبر اللي هي هادي. بالنسبه قال لك هنا لا كونكلوزيون هي لا رونكونتر اونتر لا كورب دو لوفر اي سيل دو لا دوموند ديتيرمين لو بري ديكيليبر اللي هو 21 درهم اي لا كونتيتي ديكيليبر اللي هو 1400 كيلوغرام. يعني ديما ملي كيكون التقاء بين لي زوفرون و لي دوموندور كيعطينا واحد لو بري ديكيليبر، واحد لو بري لي تو لو موند لي كلشي ممكن يشري به. عندنا هنا عاوتاني نتمنى ان هاد البريزونطاسيون اللي هو صغير يفيدكم. فمثلا بالنسبه لي كومبوزون دو مارشي عندنا 3 كومبوزون اللي هو لوفر اي لا دوموند اي اوسي لو بري. عندنا هنا ليلاستيسيتي دو لا دوموند بارابور او بري. هاد ليلاستيسيتي اش كتعني؟ هي كتعطينا لا فارياسيون ديال هو هذا l'élasticité et la demande par rapport au prix permet de mesurer la sensibilité de réaction de la demande à une variation de prix. يعني ملي كيكون واحد الفارياسيون دو بري سواء l'augmentation ou bien la diminution، ملي كيكون مثلا l'augmentation de prix شنو هو لا سيتوياسيون ديال لا دوموند في هذه الحاله. مثلا شنو هو كيفاش غيكون لا دوموند ملي كيتغير لو بري. هذه هي ليلاستيسيتي دو لا دوموند بارابور لو بري اللي كتعطينا ملي هي العلاقه ديالها هي لا دوموند لا دوموند مثلا في لا بروميير دوموند ناقص لا دوموند انيسيال على لا دوموند انيسيال او لو بري انيسيال ناقص لو بري، داك لو بري اللي كاين في ديك اللحظه على لو بري انيسيال. مثلا دابا نمشيو لي سيتوياسيون مثلا ملي كتكون صغر من واحد. هاد ليلاستيسيتي ملي كنحسبوها حيت اصلا هاد سميتو دي واحد، هاد لا دوموند واحد و لا دوموند زيرو كيعطيوهم لينا في الجدول. مثلا لا دوموند ديال الماتيشان بار اكزومبل كيكون في 10 زورو كيكون مثلا 2 دراهم، وملي مثلا في السوق وفي السوق عاوتاني وكاين واحد لا دوموند عاوتاني اللي كيكون 3 دراهم مثلا، كيقولوا 3 ناقص 2 دراهم على 2 دراهم. او بيان لا كونتيتي هنا لا كونتيتي دوموندي ماشي لو بري، لا كونتيتي هنا لو بري
لا كونتيتي اللي هي 2 كيلو ناقص كيلو على 1 كيلو، وهنا لو بري اللي هي 3 دراهم ناقص 2 دراهم على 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 2 دراهم. شنو غتعطينا هاد العلاقه؟ الا كانت كبر من واحد، الا كانت هاد ليلاستيك كبر من واحد، كنقولوا بان لا دوموند اي ريلاتيفمون الاستيك. يعني une variation de prix entraîne d'importance variation de la quantité demandée. يعني ملي كيكون كبر من واحد كنقولوا بانه الفارياسيون دو بري سواء تزاد سواء تنقص كيرتبطوا بواحد لا دوموند اللي هو اوسي غادي يتبدل. ملي كيطلع مثلا الثمن ديال لو بري مثلا ديال باغ اكزومبل ديال القهوه في السوق، ولا المهم ان برودوي اللي هو القهوه باغ اكزومبل، ممكن نبدلوه، ما يمكنش زعما ما غنمشيوش نشريوه حيت اصلا طلع الثمن ديالها. ممكن نبدلوه واحد مثلا نمشيو نشريو اتاي. يعني هنا كتبين لينا ليلاستيسيتي كيفاش كيكون لا دوموند ملي لو بري كيطلع ديال واحد لو بيان. ملي كيكبر من واحد كيكون لا دوموند اللي هو ممكن نبدلوه لا دوموند ديال داك لو بيان. نمشيو نديرو مثلا نطلبوا واحد لو بيان اخر اللي هو تقريبا بحالو اللي كيساتيسفي لينا لو ميم بوزوان. عندنا عاوتاني لا دوموند ملي كيكون لا دوموند بين واحد و صفر، كنقولوا هنا بانه اون فارياسيون دو بري انترين، كنقولوا هنا بان لا دوموند اي فيبل الاستيك. ما عندوش واحد الاستيسيتي اللي هي كبيره. اون فارياسيون دو بري انترين دو فيبل variation de la quantité demandée, exemple bien de première nécessité. هنا في هاد الحاله نعطيو مثال بحال الخبز، ولا بحال لي بيان دو بروميير نيسيتي، بحال الخبز بحال السكر، بحال مثلا ملي كيطلع الثمن ديالها ضروري خاصنا نشريوها واخا يطلع الثمن ديالها. بحال البصله مثلا باغ اكزومبل، نعطيو مثال البصله ملي كانت مثلا ب 15 درهم، 300 ريال اللي كانت ب 15 درهم، كنمشيو نشريوها واخا طلع الثمن ديالها. هذا هو لا سينيفيكاسيون ديال هاد لا دوموند اي فيبلمون الاستيك. يعني ملي كيطلع واخا يطلع الثمن كنشريو هذيك الحاجه. وكاين عاوتاني ملي هاد ليلاستيسيتي كتكون ايغال زيرو. ملي هاد ليلاستيسيتي كتكون ايغال زيرو كنقولوا بان لا دوموند انيلاستيك. يعني ما بالنسبه لا دوموند بالنسبه لو بري ما كيتبدلش. كمثال لي بيان دو لوكس. شنو هما لي بيان دو لوكس؟ هما بحال دوك لي مارك، هذوك لي بار اكزومبل بحال دوك لي مارك اللي هما تري بحال لي زارا مثلا بحال لا مارك ديال زارا. ما يمكنش حيت حنا ما قليل ديال الناس اللي كيشريوها. يعني واخا يتزاد الثمن ديالها لا ميم دوموند، كيكون لا ميم دوموند واخا ينقص واخا يتزاد كيكونوا واحد لا ميم دوموند، حيت كيتسموا هادو لي بيان دو سنوبيزم او بيان لي في دو سنوبيزم. كيتسمى لي في دو سنوبيزم. يعني واخا يطلع الثمن ديالها لا دوموند ديالها ديما كيبقى كونستون، ولا كونتيتي دوموندي ديالها كتبقى ديما فيكس. هنا عاوتاني غنمشيو غنمشيو لا les fonctionnalités de marché ou bien une petite remarque. قال لك le fonctionnement d'un marché selon les mécanismes de la loi de l'offre et de la demande suppose deux conditions. يعني باش نقولوا بانه تطبق داك لو دو لوفر اي دو لا دوموند، خاص في هذا المارشي يكون فيه جوج ديال الشروط. اول شرط هو خاص تكون لا كونكورونس. ان ريجيم دو كونكورونس دوا جوي ليبرمون سور لو مارشي. يعني خاص تكون واحد المنافسه
ما يمكنش واحد السيد مثلا يكون عنده بوحدو مثلا واحد لو برودوي معين، ما كاينش شي واحد اللي كينافسو، دونك غادي يطلع الثمن اوتوماتيكمون. دونك باش تكون هاد لا لوا دو لوفر دوموند تطبق، خاص ضروري تكون لا كونكورونس، خاص ضروري تكون المنافسه والمنافسه الشريفه. وقال لك عاوتاني لوفر، والشرط الثاني اللي هو لوفر et la demande doit être fortement élastique, très grande sensibilité de la quantité offerte et la quantité demandée à la variation de prix. قال لك لي زيكسيبسيون كاينين عاوتاني الحالات الخاصه ديال هاد لا لوا دو لوفر دو لا دوموند، يعني الحالات اللي ما كيكونش فيها لا لوا دو لوفر دو لا دوموند، لي زيكسيبسيون ديالها. كاين مثلا ملي كتدخل ليطا لانترفونسيون دو ليطا، ملي كتدخل ليطا مثلا تحدد الثمن ديال واحد لو برودوي، لي خصوصا لي برودوي اللي كيكون عليهم طلب بزاف، لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. وكاين واحد ليكسيبسيون اخر اللي هو لا سيميتري دو لانفورماسيون، lorsque les prix baissent la demande aussi baisse, car les acheteurs croient que la baisse des prix peut être justifiée par la mauvaise qualité du produit. بحال مثلا lorsque les prix baissent، مثلا ملي كيكون لو بري بيس ديال لواحد لو برودوي، كيكون لا دوموند ديالها بيس، كينقص حتى لا دوموند ديالها. عرفتي علاش؟ حيت مثلا دوك لي زاشتور كيعتقدوا فراسو بانه هاد لو فورتمون بيس دو بري كيقولوا بانه هذاك لو برودوي ممكن يكون فيه شي ديفو، ولا ممكن يكون فيه شي بحال هادشي غالبا ان فايس كاشي. هادشي غالبا كيكون في لي مارشي دو فواتور دوكازيون، ملي كيكون لو بري ديالها بيس بزاف كيقول بانه كاين شي ديفو فيها. هذا ليكسيبسيون ثاني. وكاين ليفي دو فيبلين. ليفي دو فيبلين هو plus un bien est cher, plus il distingue celui qui l'achète des astuces qui n'ont pas les moyens, et plus il est demandé par tous ceux qui veulent se distinguer. Exemple, bien de luxe كما قلنا قبيله. l'effet Veblen هو كيتسمى عاوتاني l'effet de snobisme. هو مثلا واحد لو بيان اللي كيكون الثمن ديالو زعما غالي بزاف، و حتى واحد ما كيشريه، غير تقريبا القله القليله اللي كتشريه. او هذا بلوس ان بيان اي شير بلوس il distingue celui qui l'achète، يعني كاين واحد الطبقه اللي كتشريه معينه. دي زوتر كي نون با لي مويان، يعني دوك اللي ما عندهمش زعما المهم كيكون واحد العينه ديال الناس اللي كتشري هاد لو بيان حيت تري شير، وكيكون تا لا دوموند ديالو ديما اللي هو ستابل ما كيتغيرش. وكاين عاوتاني هاد ليفي دو كيفن. ليفي دو كيفن lorsque le prix du pain augmente, sa consommation augmente également, parce que la hausse n'est sans doute pas limitée au pain, mais touche d'autres produits alimentaires qui deviennent trop chers, voire leur demande se réduisent au profit de moins coûteux, le pain. قال لك l'effet هاد كيفن lorsque le prix du pain augmente. مثلا ملي كيكون واحد الثمن ديال واحد le produit اللي هو de première nécessité par exemple le pain، ملي كيطلع لا كونسوماسيون ديالو حتى هي كتطلع، حيت اصلا هذاك بروميير نيسيسيتي، فهمتي؟ حيت اصلا مطلوب، كيكون مطلوب بزاف وما يمكنش نستغناو عليه. هادو تقريبا لي زيكسيبسيون ديال هاد لا لوا دو لوفر اي لا دوموند. نتمنى انه يعجبكم، وان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحاولوا ما يمكن نديروا لي تيب دو مارشي اللي هو اللي فيه بزاف ديال لي مارشي دو كابيتال، لي مارشي دو بيان اي سيرفيس اكسيتيرا. نتمنى هاد الفيديو يعجبكم. ان اعجبكم
والسلام عليكم ورحمة الله.